وجل ثناؤك ولا إله غيرك الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر اللهم مغفر لي لحينا وميتنا وصاحدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكيرنا وانسانا اللهم من أحييته منا فحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان الله أكبر আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ